أنا مستعد أموت على مود الوطن، أنا ما مستعد أموت على مود وطني. شوف، هي كلمة جارحة أدري، بس هي لازم تنقال. دائما يقولون أنه الإنسان اللي ما مستعد أنه يضحي على مود وطنه هذا بلا شرف. أوف، لا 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 لا، أنا مستعد أموت مثلا على مود عائلتي، أي مستعد أموت على مود مثلا ممتلكاتي، يعني بيتي أو أرضي أو وفلوسي، مستعد أموت على مود مثلا عرضي، على مود شرفي، على مود مبادئي، إيه مستعد أموت. لكن تقول لي مثلا على مود الوطن، لا، أفكر لك بيها شوية. ليش هذا مو وطنك؟ لحظة لحظة، هو بالبداية خليه يثبت لي إنه هو وطن وبعدين أموت على موده. حاضر. شوف، أكو مقولة تقول، هواي يمكن سامعيها وقاريها، يعني الوطن ليس فندقا نغادره حين تسوء الخدمة. لا، بالنسبة لي الوطن فندق ونغادره حين تسوء الخدمة. خلص. زين، خلينا نفوت بغير موضوع له علاقة بالتضحية. يعني أنت تعرف أنه الشهيد إلى الجنة، هذا ما يختلفون عليها اثنين يعني. ومو بس هذه، وإنما حتى ذكرى يبقى خالد، يعني شهيد بعد. يعني تجيب لي من العصور والتاريخ اللي فاتوا، ينذكرون الملوك اللي كانت بيدهم كل شيء، وينذكرون الشهداء أيضا. ذكرك يبقى خالد. ونعم بالله. أنت تريد تغلطني طبعا، تريد تغلطني فجبت موضوع الجنة وكذا. لا، أكيد أنا مؤمن أنه فعلا الشهيد يروح الجنة، لكن قضية ذكر الناس ومدح الناس شو استفاد منه؟ أنا إنسان ميت، يمدحوني الناس يذموني، أنا يعني ايش راح استفاد منه؟ أطفالك ممكن أنه يستفادون من هذا الذكر ويكون لهم الفخر أنه أبوهم إنسان ضحى لأجل هذا الوطن، الوطن اللي هم عايشين به. بالله سؤال بروح أبوك، هو أردفتهم جهالي ايش يستفادون بالفخر والناس تقول هذول ايش يستفادون من هذا الموضوع إذا كانوا مثلا بلا عشاء؟ بس لحظة لحظة، أكو شغلة كلش مهمة، يعني ترى هذا يبقى وطنك، فلازم ما تفكر وياه بمنطق الربح والخسارة والفلوس وش أحط بجيبي يعني أكو أمور ما لازم ما نتعامل وياها بهالطريقة أصلاً. لا لا، عادي أفكر، وداعتك أفكر، كلش طبيعي، لأنه الوطن الصدق هو اللي ناسه مرتاحين، هذا تقول عنه وطن فعلاً، لأن منطيهم حياة كريمة، هذا الوطن. يعني شلون بالله؟ يعني أنا أقول لك مثل ما قال أحمد مطر، قصيدة طويلة أكو بس راح أختصر لك من عندها. يعني يقول: يحيا الوطن، يحيا الوطن، نموت كي يحيا الوطن. بعدين يسأل: يحيا لمن؟ يحيا الوطن، يحيا الوطن، نموت كي يحيا الوطن، يحيا لمن؟ إن لم يكن بنا كريما آمنا، ولم يكن محترما، ولم يكن حرا، فلا عشنا ولا عاش الوطن.